هلا حبيبتي. اطلع من حياتي، أنا لا حبيبتك ولا شيء. ليش حبيبتي ايش تحكين وياي؟ إنساني ما أريدك، روح وراح أحضرك من كل البرامج. انا ما اقدر بدونك، ليش تسوين هيك وياي؟ انا ما اقدر بدونك. أكرهك، أنا ما أريدك يا قوة. قرأوا يلا براسك. باي. لحظة لا تروحين عنا، انا ما أقدر. بعد مرور اشهر سولار علي ندمانة. هاي من يدق عليها؟ ارجع لي. الو الو الو. الو منو؟ يعني اكو غير الباعتك؟ أنا حبيبتك. حبيبتي؟ اي حبيبتك الخانتك. اي. اي حبيبة اللي تحسين عليها الباعتك. انا ما عندي حبيبة، انعل اول عشرة لو اللي قدام. شنو نسيتني؟ اوف يا قلبي، نسيتك؟ طبعا انا ما اتذكرك حتى انساك. رجعي لي الحكي وياك. انت منو؟ أنا كلش آسفة، بس والله قرأوا براسي وخلوني ما أفهم أي شيء عنك. خليهم يفيدوك. قرأوا براسك؟ اسف ما عندي رجعه وياك، ميتة السالفة. والظاهر انت غلطانة بالرقم. اكيد غلطانة. الله يخليك، خليك يمي، والله ما أقدر أعيش من دونك، والله العظيم أنا كلش ندمانة. انت غلطانة بالرقم. رجفة الموت. هذا مو اللي تقصديه، اللي تقصديه مات وضاعت سنينه ودفن كل ذكرياتك وياه. جرحك صعب نسيان. خلي يفيدوك القراوة براسك. تذكرين من قلت لك لا تعوفيني شلون عفتيني؟ كنت اشوفك ملاك. ما عندي اي حكي وياك بعد. طلعت هلاك. شوفي حياتي شوي غيري. سولار علي. دمت قلبي على شرط قطع النفس وما صحت خناق. خوش قروا براسك وعرفوا يغيروك. عرفوا. اهنيهم بساعة عرفوا يقنعوك. اهنيهم. ومن تحكي علي ما تثق يصدقوك. ما اثق. ياخذون منك اللي يريدوه برمشة عين ولك يذبوك. سولار علي. عبالك كلها مثلي غشيمة قلب ويحبوك. ما حد بحالك بقى. يجي يوم وداعتك ترد ردود. ترد ردود. وتحلف وتتوسل ارد لك بسرعة البارود. العنقود. قلت لك انا حامض ما تقدر تنوش اخر العنقود. انساها. سالفتنا انساها ولا تفكر نعود. وياك اني صعبة.